أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة. مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. قد لبسنا ثوب عز بعد تمزيق الرقاع. ربنا صل على من حل في خير البقاع، حل في خير البقاع. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين، نور حق ويقين. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة. مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. قد لبسنا ثوب عز بعد تمزيق الرقاع. ربنا صل على من حل في خير البقاع، حل في خير البقاع. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين، نور حق ويقين.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرحبا يا خير داع. Thank you for watching Hijab Talks. If you like this video, please like, subscribe and hit bell icon. Don't forget to share with your friends.